بس قول نادين تمسح قصتي على اليوتيوب، والله يقتلوني. بالقندرة ارقعها على راسها وانعل والديها، انعل والد والديها اللي تصعد وياي وتحكي قصتها واقولها ماما احد يأذيك، قصتك اذا سمعت يصير شيء، اني ما مسؤولة على حساباتي تخرب اقعد امسح، اني ما مسؤولة يوميا امسح ويجيني اني انذار ويجيني ban على مود حضرة جنابها. ما مسموح لاي وحده ب100 قندره ارقعها وارقع ابوها وامها وعمامها وخوالها اللي خلوها بديحه وتصعد باللايفات تحكي على خياسهم. بحاله وحده الك حق يمي وتاخذين عيوني وتقاضيني، اذا اني من ورا ظهرك انشر، واذا اني ما قالت لك وانشر، واذا اني اخذك استشاره بالخاص بيني وبينك وبين الله وانشر. خل اشوف شنو طبا للاحد، لو طبا للادمن لو طبا لي، بالقران اقاضيك وحق من انزل القران، لان اروح اطلع الفيديو وبداية الفيديو انا احمي نفسي قانونا وعشائريا منك ومن امثالك. قد عمرك؟ أني 17. ايش قد عمرك هسه؟ عمري 15، طبيت بال16، ما صار هواي، تقريبا شهرين. ايش قد عمرك؟ أنا 14. فاطمة، ايش قد عمرك يوم؟ 15.